بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم حنتعلم مع بعض طريقة تعبئة فريون مكيفات السبلت. راح نحتاج 4 شغلات: علبة الفريون، المنظم، المفك والزردية. الطريقة جدا سهلة، ما بتاخذ وقت، لكن في 3-4 شغلات خصوص الأرقام والضغط والهواء راح ناخذهم بالاعتبار واحنا بنعبي الفريون. تمام، خلينا نشوف مع بعض الطريقة. طيب، قبل ما نبدأ عملية تعبئة الفريون حنشوف المنظم هذا كيف طريقة عمله. عندنا اثنين، عندنا العداد اللي على اليمين والعداد اللي على اليسار. العداد اللي على اليمين ضغطه جدا عالي، يعني بيبدأ من 0 وعلى طول ل100، فاحنا راح نستخدم في الضغط تقريبا 55 إلى 60، فما حيبان واضح، يعني ما حيكون واضح. يلا يعني يداوب يبدأ يتحرك كده هتلاقيه خلص وقف لهنا والرقم مش صريح. الازرق وضعه غير شويه. الازرق بتدريج، يعني اقصى حاجه فيه اللي هي هنا لما يلف لفه كامله 120، فاحنا راح نحتاج لغايه 50 اللي هي تقريبا هنا 55 و60. راح نستخدم احنا الضغط الازرق. على كده راح نستخدم الضغط الازرق، يعني حنشبك اللي الاصفر هنا مدخل، حنوصله من علبه الفريون هنا اصفر، وبعدين حنشبك الازرق اللي هنا، وهذا المحبس اللي حنتحكم فيه. حنشوف. زي ما احنا شايفين كده احنا شبكنا. الآن الليين بس، الثالث ما بنحتاجه في العملية هذه، حنحتاجه في حاجات ثانية بعد كده راح نشرحها، لكن الآن حنحتاج احنا بس هدول الليين أصفر وأزرق. الأصفر حناخده لعلبة الفريون، والأزرق حنوصله بالمكيف. حنشوف مع بعض. طيب، حنشوف مع بعض. احنا عندنا واحدة من أهم المشاكل اللي ممكن تحصل لك وانت بتعبي الفريون، هو الهواء اللي موجود في اللي. الهواء اللي حاليا موجود في اللي زي ما احنا شايفين، هذا من هنا الحين مفتوح، فهذا فيه هواء هنا جوا. هذا الهواء لو دخل في المكيف حيخرب لك اياه. تمام، فعندنا احنا الليين هدول يعني في مكانين فيهم هواء. الاول الاصفر اللي هو حنوصله في علبة الفريون، سهل، سواء لانك انت اول حاجة حتوصل الاصفر في علبة الفريون، بالتالي سهل عليك جدا تفرغه من المكان اللي حيطلع منه الازرق. لكن المشكلة في الأزرق لما تيجي توصله في المكيف لازم تنتبه كيف تفرغ الهواء اللي بداخله وتستخدم بداله الفريون. حنشوف مع بعض الآن. حنشوف كيف حنوصل الأصفر في الفريون، وحنشوف كيف حنوصل الأزرق في المكيف مع بعض. كيف طريقة نشبك اللي الأصفر في علبة الفريون زي ما احنا شايفين. الصورة توضح. هذا الجراف تمام. طيب، زي ما احنا شايفين هذه الوحدة الخارجية. حنلاقي هذول الأنبوبين الاثنين، واحد كبير وواحد صغير. الصغير ما فيش أي منفذ خارجي منه، والأسهل ومش الأسهل يعني هو يعني حيسهل عليك إنك تعرف أي واحد فيهم اللي له منفذ هنا حنشبك فيه اللي الأزرق عشان نوصل فيه الفريون. تمام، هذا اللي الأزرق حنحاول نشبكه هنا. ماشي، راح ننتبه قبل ما نشبكه، راح ننتبه كمية الهواء اللي موجودة جوا اللي الأزرق لازم تطلع. فحنروح نفتح علبة الفريون شوية، حتلاقي طلع من هنا ضغط الفريون طبعا، وبدأ يهرب شوية فريون، وبعدين على طول نروح نشبكه في اللي. طيب، احنا فتحنا علبة الفريون شوية، وعشان نأكد الاشي هذا لما نفتح بعد ما شبكنا الليين، شفتوا هذا الفريون اللي بيطلع الآن قاعد أنا شوية بفضل هواء، يعني مرة واحدة كفاية، مرتين مش مشكلة. الفكرة بس إنك أنت مجرد ما تعمل كده تشبك اللي الأزرق على طول في المكان عشان ما يلحق الهواء يدخل مرة تانية. طيب، عشان نشبك الأزرق أول حاجة زي ما أكدنا لازم نفتح شوية الفريون على أساس الهواء كله يطلع. تمام، وعلى طول نحاول نشبك هنا. بس كده احنا وصلنا الآن من علبة الفريون الأصفر.
طيب الآن حنفتح الضغط الأزرق على أساس ينتقل الفريون للمكيف. حنشوف مع بعض. يستحسن كل شوية نفتح ونسكر على أساس نشوف الضغط في المكيف وصل لكام، لأنه أكتر يعني الرقم لازم يكون حوالي 60، أكتر من كده أو أقل من كده حيعمل مشاكل في الكمبرسور. راح نستنى ونشوف. طيب زي ما احنا شايفين كده الرقم وصل تقريبا 58. أعتقد رقم كفاية مناسب، هو ما بين 55 إلى 60. كفاية كده خلاص تقريبا انتهينا. طبعا الأحمر هذا ما استخدمناه. اول حاجه طبعا نتاكد انه هذا مقفل، المحبس الازرق مقفل، ونفك اللي هنا. اول حاجه بنفك بسرعه طبعا عشان ايش الفريون ما يطلع. خلاص الضغط اللي هنا موجود. نقفل علبه الفريون. نروح نقفل علبه الفريون. الخطوه الثانيه الخطوة الثالثة نرجع نفتح المحبس الأزرق عشان الفريون اللي كان موجود في اللي الأصفر يطلع برا. حنسمع الصوت. خلاص صفر العداد كده تمام، ما فيش أي فريون في المكان. نفصل. طيب للتوضيح بس، أي لي من هذا اللي الأزرق مثلا، أي لي منهم بيكون جهة منه بلف وجهة بدون بلف. الجهة اللي ببلف هي اللي حتدخل في المكيف، لأنه المكيف زي ما حنشوف في الصورة المكيف نفسه فيه بلف. لازم الاثنين يجوا مع بعض على أساس إنه إيش مجرى الفريون يكون صافي يعني، والفريون يتنقل براحته. لكن لو أنت شبكت اللي بدون بلف، البلف اللي في المكيف ما راح يتفتح، بالتالي الفريون ما راح يتحرك. هذا تنبيه جدا جدا مهم. طيب كمان تنبيه، نوع الفريون للمكيفات هو R22. اغلب المكيفات بتستخدم هذا الفريون. اذا حابب تتاكد بنفسك شوف الاستيكر اللي موجود على الوحده الخارجيه، هتلاقي فيه انه نوع الفريون R22 زي ما احنا شايفين R22، وهذه الكميه 880 جرام في حاله انه المكيف كان جديد او كان في اي سبب انه صفر فريون. انت بتعرف الكميه اللي انت محتاجها بهذا الاستيكر 880 جرام، يعني اقل من الواحد كيلو بشويه. في طبعا 1 كيلو، في كيلو ونص، في كيلو 200 على حسب الرقم، لكن نوع الفريون R22. طيب زي ما شفنا كده طريقة تقريبا شوية يعني مش صعبة مش سهلة، لكن بدك تنتبه لكم شغلة وانت بتعبي الفريون. اهم شيء طبعا الضغط انه ما يقل او ما يزيد عن الرقم المطلوب. تعرف توصل للوحدة الخارجية بسهولة. بس ما اعتقد فيها مشكلة. اذا واجهتكم اي مشكلة خبروني، بنحاول نحلها ان شاء الله مع بعض. اذا عجبكم المقطع انشروه لان الناس تستفيد منه وكذا. يعطيكم العافية.